كنت أحلم فإذا الحلم جميل وارث يجري بقلبي ببعث النور بروحي، يقطف الأزهار عندي كان حلمي، نهضة للشعب قامت مثل بركان تفجر، مثل ضوء النار طاغ هائج يحكي الغضنفر. لا تقاطعني فحلمي ساحر كالورد يبرك كانبلاج الفجر مسرورا يزغرت. كان حلمي أن يموت الخوف في الشعب ويدفن، بات شيئا ليس يذكر، كان حلمي.